العالم، مهندسين كبار فكروا لهذه اللحظة اللي كنعيشوا فيها 100 عام هادي، قرن هادي. يلاه فقتي البارح génération زيطا باغي تتبدل العالم، عالم غادي كيك. حنا الحمد لله عندنا الملك دايرين واحد الصورة، غيحيدوا لينا دوك الصورة ويخرج لك المخزن direct ولو جينيرالات بحال الجزائر شادينا. يلا كي غتفكها انت، كي غادي تفكها؟ الناس اللي غينوضوا يعطيو المصالح للغرب اللي باغيين يعطوه لهم باش يحميوهم، وغيشدوك انت غيطحنوك، تولي بحال الجزائر، بحال تونس، بحال ليبيا، بحال كاع هاد الدول اللي راك كتشوف فيها بحالك. راك ما فايته بوالو، عندك صحاب راسك فايته، انت مclassé عالميا بحالهم، مclassé عالميا بحالهم. قول الحمد لله عندك واحد شوية د الامال، كتمشي بعدا كتنعاس. عندنا واحد الملك مديرين التصاور ديالو في القهاوي، مديرين التصاور ديالو في الكوميساريات، دايرين التصاور ديالو في الاماكن العامه، دايرين التصاور ديالو في الساحات. كنقولوا عاش الملك وخلينا هذيك الصوره. حنا راه عارفين المخزن اللي حاكمنا، عارفين.